متابعي ومتتبعي قناتي السكويلة الطب الجديدة. اليوم غادي نبداو ان شاء الله لي زاكتيفيتي باج 33. اذا اكتيفيتي عندنا بينوا لكم بعدا لاباج شنو غادي نخدمو. دونك اليوم ان شاء الله غادي نديرو لي زاكتيفيتي نيميرو 1 نيميرو 2 و نيميرو 3 باج 33 في شابيتر 2 اللي هو لي نومبر فراكسيونير. اذا l'activité numéro 1, un gâteau de forme circulaire a été partagé en 12 parts égaux. Tawfiq a mangé les 3 sur 12 de gâteau. Wided a mangé le 4 sur 12 de gâteau. Iman a mangé le 5 sur 12 de gâteau. Et une première question, quelle fraction du gâteau reste-t-il? Deuxième, lequel de Tawfiq et Iman a-t-il mangé la plus grande partie? Comparez les deux parts mangées par Wided et Tawfiq. Quatrièmement, à l'aide de l'image, rangez dans l'ordre croissant les nombres 3 sur 12, 5 sur 12 et 4 sur 12. إذا هنايا قالوا لنا واحد لو غاتو على شكل دائري، الشركة فيه 12 بار، يعني بارطاجي 12 بار، يعني تقسم ل 12. لاش 12 القطعة متقايسة، إذا تقسم 12 قطعة متقايسة. توفيق كلا 3 ديال القطع من هاد 12 قطعة ديال الكاطو. وداد كلات 4 ديال القطع من 12 قطعة ديال الكاطو. وإيمان كذلك كلات 5 ديال القطع من 12 قطعة ديال الكاطو. إذا السؤال الأول كيل فراكسيون دو كاطو غيستيل، إذا شحال بقى من الكاطو. إذا عطيونا لا فراكسيون، عطيونا العدد الكسري اللي بقى من الكاطو. ثانيا لوكيل دو توفيق اي ايمان اتين مونجي لو بلو غون، اذا شكون اللي كلا لا كونتيتي كبيره، واش كلاها توفيق او لا كلاتها ايمان. هنايا قارن كومباري، قارن لي باغ مونجي باغ وداد، نقارنوا الكميه التي اكلت من طرف وداد وتوفيق. هنا انطلاقا من الصوره يعني رتب ترتيبا تزايديا الأعداد 3 على 12، 5 على 12 و 4 على 12. إذا هذا غنشوفو الحل ديالو. دونك لو كاطو عندنا قسمناه على 12 بارتي، قسمناه على 12 البارتي مزيان. إذا هنايا لا فراكسيون دو كاطو غيست اي داكشي اللي بقى لينا. عندنا توفيق كلا 3 على 12، يعني 3 ديال القطع، 1 2 3 من 12. وداد كلات 4 ديال القطع من هاد 12 قطعة. وإيمان كلات 5 القطع من 12 قطعة. إذا إلا حسبنا 5، إذا إلا بغينا نعرفو شحال بقى خاصنا نديرو المجموع، يعني المجموع ديال القطع اللي تكالت. كنلاحظ بأن لا توتال دو كاطو إما كان رمزو ليه برقم 1 أو كان رمزو ليه ب 12 على 12. علاش قلنا 12 على 12؟ حيت القطعة تقسمات على 12 المرة. إذا المقام هاد الدينوميناتور درنا له 12، حتى البسط كنديرو له 12 باش نديرو 12 على 12 كتعطينا 1. هنا غنديرو لا الصوم ديال لا كونتيتي مونجي هي 3 sur 12 بلس 4 sur 12 بلس 5 sur 12. إذا عندنا نفس الدينوميناتور كنحتفظو به وكنجمعو النوميراتور. إذا البسط كنجمعوهم وكنحتفظو بالمقام. إذا 3 زائد 4 هي 7، 7 زائد 5 شحال كتعطينا 12. إذا خرج ليا خارج هو 12 على 12. وكنلاحظ بأن توتال ا مونجي كيساوي ليا لا توتال دو غاتو، دونك il reste 0. نمشيو دوزيام كيسيون. إذا دوزيامون لا بار دو إيمان est plus grand que la part de توفيق. غادي نبينو علاش لا بار يعني الحق ديال إيمان كبر من الحق ديال توفيق. علاش؟ عندنا توفيق خدا 3 على 12 وإيمان خدات 5 على 12. إذا هنا جو كومباري لي دو فراكسيون. إذا نقارن هاد العددين الكسريين. لمقارنة العددين الكسريين شوفوا كيفاش الطريقة اللي تبقى ديرو وخذوها مني طريقة 100%. إذا كنشد العددين الكسريين ديالنا كنحيدو لهم الخط ديال الكسر، كنكتبوهم على هاد الشكل هذا كما كتلاحظوا. يعني حيدت لهم الخط القصر. عندي المقام متساوي 12 كيساوي 12، ولكن البسط شنو عندي هنايا 5 وعندي 3. إذا 5 كبيرة على 3. من هنايا غادي نستنتج بأن الكسر اللي هو 5 على 3 أكبر
من 3/5، و5 على 3 هو الكسر اللي كيمثل لا بارتي لا بار دو ايمان. مزيان، تنمشيو ليكزارسيس سويفون، السؤال الثالث. اذا اكتيفيتي مازال لي كيسيون نيميرو 3. اون اذا ما تنساش انك تشترك في قناة سكويلا طوب وتفعل الجرس باش يوصلوك احدث الفيديوهات. توفيق mange 3/12 de gâteau et Widad mange 4/12 de gâteau. Donc je comparais les deux fractions 3/12 et 4/12. اذا غادي نقارن ياش هاد العددين الكسريين. باش غادي نقارن هاد العددين انا غادي نعطيكم واحد الطريقه، حاولوا انكم ديروا هاد الطريقه، حاولوا الطريقه ديروها في الوسخ ولكن ماشي في الكتاب. كيفاش هاد الطريقه؟ اذا حال الطريقه اللي كنديرو هي هادي، يعني كنديرو واحد هاد العددين الكسريين كنقسموهم بعلامه ديال زائد. الشرط الوحيد باش هاد الطريقه تكون عندك صحيحه خاص يكون عندهم نفس المقام. انا كنعاودها ونقولها نفس المقام، ميم دينوميناتور. الا كان ميم دينوميناتور عاد ديروا هاد القضيه هادي. اذا كيكون نفس المقام كنستنتج بان المقام ايكال المقام متساويين، ولكن البسط عندي 4 كبيره على 3. في هاد لوكا هذا العدد اللي كيكون عنده البسط كبير حسب القاعده هو اللي كيكون كبير. اذا غادي نستنتج بان 3 على 4 صغيره على 4 على 12، و 4 على 12 هو لو باغ ديال ايمان. وغادي نقول بان لا باغ دو وداد اي لا بلو غون. فون باينه واقيلا مشروحه مزيان. غنعاودو نمشيو نكومباريو لي مو. دابا في الكومباريزون غتبان لكم مزيان. دونك لا كيسيون فينال قال لك اليد ديال ليماج. اذا ليماج ديالنا من ليماج غادي نعرفوا كل واحد باش نديروا لا كومباريزون اونتر لي فراكسيون ديال شاك بيرسون. عندنا توفيق قلنا كلا 3 باغ من لو 12. اذا غادي نصبغوا هاد لي 3 باغ اللي كلا توفيق ها هما 1 2 3 حنا صبغناهم. اذا هادو تكالوا ما بقاوش، بقى غير هادشي اللي باين. مزيان. اذا نمشيو عند وداد كلات 4 ديال لي باغ من 12 لي باغ، يعني لي باغ كاملين هي شحال كلات 4. اذا نصبغوا 4. احنا صبغنا 1 2 3 4 د لي باغ اللي كلات ايمان. شحال بقاو لينا؟ 1 2 3 4 5. اذا بقاو لينا 5 من 12 ديال ايمان. وداد هذه اللي كلات 4 ولكن ايمان بقاو 5 من 12. اذا انطلاقا من ليماج اليد دو ليماج قلنا شنو هما؟ قالوا لنا رونجي كرواسون يعني من الصغير للكبير، يعني اللي كلا قليل حتى اللي كلا كثير. اذا شكون اللي كلا قليل؟ هو توفيق. شحال عنده؟ 3 على 12. اللي من موراه وداد شحال؟ 4 على 12 عاد ايمان. هادشي اللي غادي نديرو، يعني الصغير هو 3 على 12، من موراه وداد، من موراه ايمان. دابا حنا غادي نديرو الطريقه اللي قلت لكم تبقى ديروها في الوسخ باش تسهلوا عليكم مأموريه. دابا غادي نديرو الطريقه العجيبه ديالنا ولاول مره غادي تشوفوها في الانترنت. اذا لي نومبر فراكسيونير اول مره غتشوفوها على قناه سكويلات. اذا كنشدوا الاعداد الكسريه ديالنا كنحاولوا اننا نجمعوا لهم دوك الخط ديال القسمه ونديروا خط فاصل بيناتهم. اذا ركزوا لي مزيان في هذه الحاله هذه، الا كان عندي نفس المقام، الناس اللي كي عندهم الماط بالعربيه الا كان نفس المقام، الناس اللي عندهم الماط بالفرنسي الا كان ميم دينوميناتور عندهم نفس المقام، كنطبق هذه القاعده. الا كان المقام مختلف واحد المقام عاد اجي طبق هذه القاعده. دابا عندنا نفس المقام هنا كتلاحظوا 12 12 12 مزيان. اذا هنا 12 12 12 نفس المقام، ولكن الاعداد الفوقانيين عندي 3 صغير على 4 و4 صغير على 5. اذا العدد الكسري اللي هو 5 على 12 هو اكبر من 4 على 12 وكبير من 3 على 12. هادشي اللي شفنا هنا، هي 5 1 2 3 4 5 على 12 كبيره على 4 على 12 كبيره على 3 على 12. اذا ما تنساش انك دير لنا واحد لايك تحفيزي للقناه وفعل الجرس وتابونا معنا باش يوصلك الجديد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.